ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. سوره آل عمران آیه 139. ماشاءالله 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 ماشاءالله. آیه رو بخون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ماشاءالله ماشاءالله. ادامه بده. ادامش. ان یمسسکم القرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الایام نداولها بین الناس وليعلم الله الذين آمنوا منكم ويتخذ منكم شهداء. خوبه، بذار من بپرسم. الله علیم. ذلكم الله ربكم لا اله الا هو خالق كل شيء. آیه 102 سوره انعام. ماشاءالله. بپرسین. حامد بپرسین. بسم الله الرحمن الرحیم. وجاءت سكرة الموت بالحق وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تهيد ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد. الله ما شاء الله.